أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ربنا تقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.